القصة ممكن تبدأ بوجع بالبطن، إمساك أو إسهال ونقص واضح بالوزن. هذا كله ممكن يوصلنا لثالث أكثر ورم منتشر بالعالم. أنا الدكتور طارق، صار وقت نحكي عن سرطان القولون والمستقيم وكيف بنحمي حالنا منه. سرطان القولون ومع تعدد العلاجات وتغييرات كبيرة بقرارات العلاج وخيارات العلاج قدر انه يطول من عمر المريض حتى بالمراحل الرابعة او المراحل الانتقالية اللي بيكون فيها الورم منتشر. لكن ليش بالاساس لنوصل لهي المرحلة اذا كان في عنا وسائل وطرق ممكن نحمي حالنا فيها من سرطان القولون؟ وهذا هو موضوعنا اللي رح نحكي عنه بمجموعة من النصائح بتفيدنا بهالمجال. من أهم أسباب سرطان القولون هو الأنظمة الغذائية يلي هي بعيدة عن استهلاك الألياف، يعني قليلة الخضار أو قليلة الفواكه. لهذا السبب وجد وثبت بكتير دراسات أنه استهلاك الخضار والفواكه والأنظمة الحاوية على الألياف قللت من احتمالية إصابة السرطان، وبالمقابل استهلاك اللحوم الحمراء والدهون كان سبب كتير مهم بتفاقم الإصابة بسرطان القولون. بالإضافة للي ذكرنا، تخيل أنه حبة دواء كانت الصديقة الصدوقة لأطباء القلب والأوعية وعالجت كثير من حالات أمراض الشرايين الإكليلية وأمراض التهابات الأوعية، كان لها دور بتسكين الألم، أيضا طلع لها دور كمان بسرطان القولون. عم بحكي عن الأسبرين يلي ثبت بكثير دراسات أنه له دور سواء بمنع إصابة سرطان القولون أو منع عودة إصابة سرطان القولون في حال صار من قبل. لهذا السبب أي شخص بعد عمر 50 ممكن إنه ياخذ جرعة مخفضة من الأسبرين وبتساعده كتير بالوقاية من سرطان القولون. بفيديو سابق قدمه زميلي الدكتور محمد طرابلسي حكى فيه عن فيتامين دي وعن دور فيتامين دي بصحة العظام. بهذا الوقت اجانا كتير من الأسئلة يلي عم تسألنا شو علاقة فيتامين دي بسرطان القولون. الحقيقة كان في دراسات بتدعم انه فيتامين دي والكالسيوم لهم دور بالوقاية من سرطان القولون، ودراسات تانية ما لقت اي دور او علاقة بيناتهم. لهذا السبب الموضوع لسه له جدال طبي ولسه النقاش حواليه كبير. رح اترك بكل الاحوال الدراسات اللي بتدعم او ما بتدعم هذا الموضوع وفيديو الدكتور محمد بصندوق الوصف. مو كل حالات سرطان القولون صارت بحاجة للعلاج، فببعض المراحل بكفي فقط إزالة الورم عبر الجراحة، والمريض ممكن يقعد بالبيت ويعمل مراقبة دورية عن طريق الفحوصات الشعاعية والمخبرية. وجزء آخر ممكن يحتاج للعلاج لمدة 3 أشهر أو 6 أشهر. الجديد بهذا الموضوع انه حتى المرضى يلي هن ممكن يتعالجوا صار في اختبار عبر تقنيه اسمها المايكرو ساتلايت انستابيليتي او الديفيشنت ميس ماتش ريبير، بتدرس هون بنيه الخليه الورميه وبتدرس مستوى الدي ان اي بالخليه الورميه، وبالتالي ممكن تقرر انه هذا المريض ما في داعي لعلاجه وممكن كمان هو يقعد ببيته ويتراقب. إذا كان عمرك فوق 50 سنة، كان عندك مشاكل تتعلق بألم بالبطن، إمساك، إسهال، نقص واضح بالوزن، أو في حدا من أفراد عائلتك سبق وأصيب بسرطان القولون وخاصة بعمر مبكر، صار وقت تراجع طبيب الأمراض الهضمية يلي ممكن عبر إجراء تنظير هضمي وخاصة تنظير للقولونات يكتشف إذا في عنا إصابة. ممكن بهذا الوقت نتداركها، نستأصل الورم، ببساطة ترجع بتعيش حياتك بشكل طبيعي. إذا عجبكم هذا الفيديو اضغط لايك، اشترك بالقناة وفعل زر الجرس ليوصلك كل جديد عم يقدموه زملائي وأنا. كنت معكم بهذا الفيديو، إلى اللقاء.